أنا متأكد بلي هاد الدار كتحرك. هكذا قال أوسكار سنة 1962 في إيسلندا، وهو كيقنع راسو بلي داكشي اللي لاحظو صحيح. الدار اللي بناها بالخشب حدا واحد البحيرة ثلجية كتبعد على الجبل اللي مقابل معاها كل نهار. أوسكار ملي كيفيق كل صباح كيحسب المسافة اللي كاينة بين الدار والبحيرة اللي حداها، وكيلقاها كل نهار أقل من اللي سبقو، يعني الدار كتحرك جهة البحيرة. حاول يفكر في جميع الأسباب أو التفسيرات المنطقية، ومع ذلك والو، شي حاجة ماشي هي هاديك واقعة في هاد الدار. واحد النهار كان كيقلب في القبو حتى غادي يسمع واحد الصوت في الأرض. ملي بدا كيحفر فيها تصدم من داكشي اللي لقى. الدار تبنات فوق صفيح ديال الجليد عايم فوق البحيرة الثلجية.